طيب، كيف تنظر إلى طريقة الخط الرقمية، إذا ما صح الوصف، حاليا مع دخول التطور والحداثة والمطابع، أصبح الكمبيوتر من الممكن أن يبتكر خط معين أو نفس الخطوط التقليدية، لكن تخطها المطبعة مو إيد الخطاط، بالتالي احنا راح نفتقر ربما للمسة الجمالية وروحية الخطاط؟ والله صحيح، هي هاي مشكلتنا. يعني صراحة هو للسرعة. للسرعة، يعني قبل الخطاط إذا هوية يروح للخطاط يخطي، إذا عريضة يكتب الخطاط، إذا واجهة مال أو غلاف مال كتاب للخطاط. بس لا، مباشرة على الكمبيوتر. طبعا الحروف هي جامدة، ما بيها روحية. ما بيها نفس الخطاط صراحة. يعني كتابة الخط تختلف جذريا عن الكمبيوتر. طبعا أثرت كثيرا على الخطاط ومستواه الخطي، لأنه ماكو ما حد يجي يخط يمه، لأنه أكثر الخطاطين هم يكتبون لوحات فنية لهم. لأنه ما حتى الاقتناء هو قليل جدا. إضافة إلى أغلب المستهلك أو هو اللي يريد يشتغل هاي يروح للكمبيوتر ويكتبهن.